السلام عليكم خاوتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. مرحبا بكم في قناتنا اللي تعرض لكم يوميا اسعار العملات الاجنبيه، الاورو والدولار مقابل الدينار الجزائري في السوق السوداء، سوق السكوار. قبل ما نبداو، على بركة الله، الله يحفظكم، j'aime و abonner، دعمكم يهمنا بزاف، بما أن القناة راهي في بدايتها باش تطلع إن شاء الله. وأي جديد ولا خليوه لكم، اللي حاب يخلينا عفسه ولا في les commentaires، مرحبا بكم خاوتي. هاتهلاو، دعمكم يهمنا بزاف. ما نطولوش عليكم ونبداو على بركة الله.